مين أولى الناس إنك أنت تفضفض له أسرارك؟ تعرف مين؟ مين أولى الناس؟ مين الأمين على سرك؟ مين اللي بحب اللقمة توصل لثمك قبل ما هي تاكلها؟ مين اللي هي تبقى مرتاحة، تبقى تطلطل على سيارات أولادها إذا بجنبها حواليها، إذا السيارة بالدار وماله تأخر تتصل في مرتبنها 20 مرة، يمكن زوجته تكون نايمة، الأم صاحية هذا العملاق الروحاني، هذه العين الساهرة صاحية وما بتطمئن إلا لما تشوف أولادها كلهم حواليها.